بسم الله الرحمن الرحيم. أول شيء مرحبا بكم. مقابلة كانت مفتوحة، كانت مقابلة ضد فريق قوي، surtout في الفترة الأخيرة في ديناميكية إيجابية بعد trêve. نهضة بركان عمل نتائج محترمة، deux victoires و match nul قبل ما يلعب معنا في ال reprise نتاع ال trêve. كنا عارفين اللي كانوا ينتظر فينا مقابلة صعيبة في les duels، صعيبه، لازم نكونوا جاهزين على مستوى l'application tactique، على مستوى les balles arrêtées، على مستوى les transitions. sincèrement الملاعبيه اليوم عملوا un grand match، volume كبير، وصلنا العديد من المرات المناطق الدفاعية نتاعهم وكانت فيه وضعيات وفرص سانحه للتسجيل. سجلنا هدفين وكانت سيطرة ميدانية كبيرة بالنسبة للفريق نتاعنا. ما نساوش لكن في نفس الوقت كانوا فما des contres rapides de temps à autre، l'adversaire يطلع بطريقة سريعه، عرفنا كيفاش نتعاملوا مع الوضعيات هذوكم. un grand انس زنيتي اليوم عمل un grand match، الدفاع كيف كيف، وسط الميدان كيف كيف، والمهاجمين قاموا بالاضافة على مستوى تسجيل الاهداف. نشكر اللاعبين الكل على المردود الغزير هذا والعطاء، عطاو نسخه نتاع image، ناس تقاتل sur terrain، ناس مامنه اللي تجي لهنا باش تربح. جينا بفكره واحده، ما فماش فكرة اخرى، c'est remporter les 3 points. الحمد لله وصلنا للهدف نتاعنا. en même temps زاد كيف كيف الصوت العالي في الميدان كان صوت جماهير الرجاء كالعاده، طاقة كبيرة يعطيوها للاعبين، اضافه كبيره، خلونا حتى لاخر لحظة نتجراو 100%. نقول لهم bravo bravo، جمهور الرجاء هو اللاعب رقم واحد في الفريق ويستحق اللي باش نفرحوه. الرجاء عنده مجموعه، ما عندوش 10 ولا 11 لاعب، عنده مجموعة كبيرة نتاع لاعبين، الكلهم قاعدين يتطوروا، قاعدين يتحسنوا، قاعدين يخدموا مليح، قاعدين يضحيوا، قاعدين كل اسبوع قاعدين نتقدموا بالمجموعة الكل. اليوم اللي دخلوا من الاول قاموا بالواجب، واللي دخلوا بعد في الشوط الثاني طلعوا المستوى وعطاوا اضافه ميدانية كبيره. نقول la star في الرجاء c'est le collectif، c'est l'équipe، المجموعة هي الابرز في المرحلة هذه. لكن en même temps يلزمنا نعرفوا اللي كانوا في اوقات من المقابلة كنا عندنا شوية déséquilibre، كنا ال bloc نتاعنا مش واقف كما يلزم، كنا نعملوا اخطاء فنيه، وهذا طبيعي في الوقت هذا من الموسم. يلزمنا نكونوا واعيين اللي كانوا يلزمنا نتطوروا ويلزمنا نتحسنوا، وهذا ما يمكن الا بالعمل الجاد والمستمر على مستوى اركان النادي الكل. ان شاء الله نواصلوا الانتصارات، ce sera pas facile في un championnat très disputé، toutes les équipes se valent، اي فريق ينجم يربح اي فريق، donc احنا لازمنا نكونوا جاهزين على المستويات الكل باش نحاولوا نواصلوا النتائج الايجابية ان شاء الله.